السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين أينما كنتم. قبل أن نبدأ هذا الفيديو لا تنسوا الصلاة على رسول الله ونور الهدى محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تنسوا كذلك أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة لتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. تتسارع وتيرة تحطيم الأرقام القياسية داخل المنتخب الوطني من كل الجوانب، وعلى صعيد الأرقام الجماعية والفردية فبعد سلسلة الهزيمة التي وصل حدودها وحتلة المباراة على التوالي بدون خسارة التي تأمل كتيبة الناخب الوطني جمال البلماضي بمواصلتها حتى تنجح في تحطيم الرقم العالمي المسجل باسم منتخب إيطاليا ب 37 مباراة. وبات سوبر سليم إسلام سليماني الهداف التاريخي لمنتخب الوطني الجزائري ب 37 هدفا، متخطيا رقم الهداف السابق عبد الحافظ تصفاوت، لكنه يواجه منافسة شرسة مع زميله رياض محرز بحسب قول جمال بلماضي. وحذر الناخب الوطني جمال بلماضي نجم نادي أولمبيك ليون الفرنسي عن إمكانية كسر رقمه القياسي الجديد من زملائه الحاليين في المنتخب، وقال بهذا الخصوص في تصريحات نشرها الاتحاد الجزائري لكرة القدم، حيث قال الناخب الوطني جمال بلماضي: إذا كان تصفوت حافظ على رقمه القياسي السابق لسنوات طويلة فإن الأمر لن يكون مماثلا لسليماني. وأضاف بالماضي: أود أن أشيد بالمناسبة بعبد الحفيظ تصفاوت، لقد كان لاعبا رائعا وبصم على مشواره الرائع باللعب في الجزائر ثم الاحتراف بفرنسا وقيادة نادي أوكسير للتتويج بالثنائية المحلية في فرنسا. وتابع الناخب الوطني جمال بالماضي توضيح رأيه بقول: رقم إسلام سليماني لن يصمد طويلا كسابقه، لأن رياض محرز وبغداد بونجاح يلاحقان عن قرب والتنافس سيكون شديدا، مضيفا: انظر إلى أرقام محرز في المباريات الأخيرة، إنه وحش، لقد سجل 10 أهداف في 10 مباريات الأخيرة. هذه إحصائيات رائعة بالنسبة له. بالماضي وصل إشادته بمحرز وقناعته بأنه قادر على كسر رقم أفضل هداف في تاريخ المنتخب الجزائري قريبا. وقال رياض محرز ملك الإحصائيات: طوال اليوم هو يتابع الأرقام والإحصائيات، إنه حريص على تحسين كل أرقامه وهذا عامل مهم جدا. وسيكون التنافس شديد بين لاعبي المنتخب الوطني خلال المباريات المقبلة في تصفيات كأس العالم 2022 لتحسين أرقامهم، خاصة في لقاء جيبوتي الشهر المقبل الذي يعد فرصة لكل لاعب لرفع أدائه التهديفي، كما حدث مع سليماني عندما سجل رباعية أمام هذا المنتخب في افتتاح دور مجموعات لتصفيات كأس العالم. أرقام رياض محرز مع المنتخب الوطني: شارك في 68 مباراة بمختلف المسابقات، سجل 25 هدف وقدم 27 تمريرة حاسمة، رقم رهيب جدا. وأرقامه كذلك مع المنتخب الوطني في آخر 10 مباريات، حيث سجل 10 أهداف وقدم 3 تمريرات حاسمة. الآن رياض محرز ب 25 هدف، يعني قريب يحطم الرقم تاع سليماني، كما حذر الناخب الوطني جمال بلماضي أن رياض محرز حسب الإحصائيات وحسب يعني الريتم الذي يتمشى به يقدر يوصل يعني في أقرب وقت إلى رقم إسلام سليماني ب 37 هدف، يعني كأحسن هداف مع المنتخب الوطني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.